السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي ديال الدوزيام شابيتر اللي هو الكلاسيفيكاسيون دي ريغل دو دروا كونسيرنون الموديول ديال لانتروداكسيون ا ليتود دو دروا. في لا فيديو اللي سبق كنا شفنا لا كلاسيفيكاسيون دو دروا ناسيونال اللي كنا شفنا فيه لو دروا بريفي و لو دروا بوبليك اي لو دروا ميكست. وفي هاد لا دوزيام فيديو غادي نشوفوا لي كريتير دو ديستانكسيون انتر لو دروا بريفي اي لو دروا بوبليك، يعني كيفاش نديرو نفرقوا ما بين دروا بوبليك و دروا بريفي، يعني بحال تقول لي كاركتيرستيك ديال لو دروا بوبليك اي لو دروا بريفي اللي كتجعلهم مختلفين على بعضياتهم. وكذلك غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون دي دروا انترناسيونال. اولا غنشوفوا لي كريتير دو ديستانكسيون، يعني مثلا كيفاش نقدروا نفرقوا ما بين لو دروا بوبليك و لو دروا بريفي. اول حاجه سور لا باز دي فيناليتي، يعني ديال الاهداف ديال الغايه ديال لو دروا بوبليك و الغايه ديال لو دروا بريفي. طبعا الغايات من هاد لو دروا كتختلف، داكشي علاش جا هاد التقسيم، حيت الاهداف ديال كل دروا كيفيزي واحد لوبجيكتيف معين. كل دروا عنده واحد لوبجيكتيف معين. عندنا هنا لو دروا بوبليك au service de la société alors que celle privée est au service de l'individu. يعني لو دروا بوبليك عنده علاقه بالانتيغي جينيرال، يعني المصلحه العامه، يعني كيفيزي اي حاجه عندها علاقه بالمصلحه العامه ديال المواطنين. alors que لو دروا بريفي العكس، لو دروا بريفي كيهتم بالمصلحه الخاصه لي زانديفيدو، يعني المواطنين. اي حاجه كتدخل كتانتيغرا في l'intérêt individuel، يعني l'intérêt des individus، كندخلوها في لو دروا بريفي. كما كنا شفنا بلي لو دروا بريفي فيه لو دروا سيفيل، يعني القانون المدني، فيه لو دروا كوميرسيال، يعني شي حاجه اللي انديفيديوال، شي حاجه ما بين انديفيدو يعني ما بين جوج المواطنين او جوج ديال الكوميرسون او لا بحال هكا. اما لو دروا بوبليك كنا شفنا فيه مثلا لو دروا كونستيتيسيونيل، يعني القانون الدستوري، يعني شي حاجه اللي عندها علاقه بالمصلحه العامه ديال البلاد كامله. يعني لا كونستيتيسيون فيها لي فوندمون دو باز ديال وحده الدوله، فيها علاش كتاسس وحده الدوله. كاين لو دروا ادمينستراتيف، فيها لو دروا دي فينانس بوبليك، يعني هادو كلهم كيهتموا لي فوندمون دو باز ديال الدوله، يعني لانتيغي جينيرال، المصلحه العامه. هذا بما انه عنده علاقه بالفيناليتي. اما فيما يخص لو كاركتير، الا بغينا نفرقوا ما بين لو دروا بوبليك و لو دروا بريفي بلو كاركتير، المهم عندنا هنا لو دروا بوبليك اي امبيراتيف اي ليبرال alors que le droit privé est général en général libéral. يعني le droit public est impératif يعني مفروض على كل واحد انه يطبقه، بحال لو دروا ادمينستراتيف مثلا اللي كيجيري لي رابور، العلاقات ما بين لادمينستراسيون و لي زانديفيدو، كيكون امبيراتيف، يعني شي حاجه اللي مفروضه عليك، يعني شي حاجه الا ما كانش الامن ديال الدوله او ديك الستاتيو ديال الدوله ما يبقاش يهتز، ما يبقاش في بلاصتو، ما يبقاش كما هو، يعني شي حاجه دو باز، شي حاجه اللي نيسيسير. ليبرال يعني القانون كيعطي الحريات. دروا بوبليك هو امبيراتيف، اي ليبرال يعني كيعطي الحريات وفي نفس الوقت هو امبيراتيف يعني مفروض. alors que le droit privé est en général libéral. le droit privé كيكون ليبرال، يعني قانون عنده علاقه بالحريات ديال كل شخص، يعني ان مثلا الحريه ديال الشخص اذا تقاصت راه كيمشي نيشان، يعني لا جوستيس. المهم هادشي concernant la distinction basée sur le caractère. بالنسبه لا ديستانكسيون بازي سور لي سانكسيون، لا سانكسيون يعني العقوبات. يعني الا جينا نشوف العقوبات من المنظور ديال لو دروا بريفي ومن المنظور ديال لو دروا بوبليك، غادي نلقاو بان في لو دروا بوبليك on doit exécuter la décision puis recouvrant à la justice. بالنسبه للدروا بريفي on recourt à la justice puis on pratique ولا كنطبقوا واحد لا ديسيزيون. يعني بالنسبه للدروا بوبليك مثلا كتطبق هذيك لا ديسيزيون اللي كتكون مثلا كيطبق ديك لو لوا ادمينستراتيف ولا ديك لو لوا ديك لو دروا
كونستيتيسيونيل، عاد من بعد اذا وقع شي مشكل عاد كنديروا لو ريكور على لا جوستيس، يعني عاد كنرجعوا للقضاء. الدغوا بريفي لا، الدغوا بريفي لا تقاصت الحريات ديال واحد الشخص اولا لي دغوا ديال واحد الشخص، او تعرض مثلا لشي اعتداء ولا شي حاجه، كيمشي للقضاء هو الاول، عاد القضاء كيعطيه واحد لا ديسيزيون، كيفرض عليه واحد لا ديسيزيون، يعني كيختلفوا من ناحيه لا سانكسيون. بالنسبه بالنسبه لا ديستانكسيون بازي سور ليكزيكوسيون دو ديسيزيون دو لا ديسيزيون، يعني التطبيق ديال هذيك الديسيزيون، كيفاش نفرقوا بيناتهم من وجهه نظر التطبيق ديال لا ديسيزيون، كيفاش كتطبق ديك القرار. Le droit public, aucune forcée de décision en justice. Le droit privé, on oblige les particuliers à respecter les décisions. عندنا في le droit privé, les particuliers يعني المواطنين les individus les particuliers كيكونوا obligés، يعني مفروض عليهم انهم يرسبكتيو ويحترموا ديك القرارات اللي كيتخذ القضاء. alors que في le droit public، في الدغوا بوبليك اصلا هذيك القرارات اللي كتاخذ لا جوستيس كتكون شي حاجه دو باز ديال هذيك الدوله، يعني ضروري ما تطبق على ارض الواقع. المهم هادشي بالنسبه للكريتير دو ديستانكسيون. دابا غادي ندوزو لا كلاسيفيكاسيون دغوا انترناسيونال. شنا لا كلاسيفيكاسيون دو دغوا ناسيونال كما سبق وقلت، كان فيها لو دغوا بريفي ولو دغوا بوبليك، لو دغوا ميكست، ثلاثه دي ديستانكسيون. هنايا عندنا غير في لو دغوا انترناسيونال عندنا غير لو دغوا انترناسيونال بوبليك ولو دغوا انترناسيونال بريفي. هذا ساهل. لو دغوا انترناسيونال بوبليك s'intéresse aux relations des États entre eux et à l'organisation et au fonctionnement des organismes internationaux بحال la Ligue arabe, les Nations Unies, l'OMC مثلا etc. يعني le droit public عنده علاقة les relations ديال les États entre eux، يعني بالعلاقات ديال الدول فيما بعض مع بعضياتهم، يعني العلاقات دولة مع دولة. مثلا ديك لي كونفونسيون انترناسيونال اللي كتسينيا، يعني ديك الاتفاقيه الدوليه اللي كتسنيها واحد الدوله مع واحد الدوله، مثلا الاتفاقيه ديال لا ليبر ايشانج التجاره الحره، اتفاقيه ديال الكوميرس، اتفاقيه اقتصاديه واجتماعيه بعض المرات، اتفاقيه ديال الامن، اي حاجه كتدخل في هذا الاطار ديال العلاقه ما بين دوله ودوله كتدخل في لو دغوا انترناسيونال بوبليك. و aussi كاينه l'organisation et le fonctionnement des organismes internationaux، يعني اي حاجه عندها علاقه بالتنظيم ديال كيفاش كيخدموا هذوك لي زورغانيزم انترناسيونال، يعني التنظيم ديال طريقه العمل ديالهم. لي زورغانيزم انترناسيونال هما المنظمات العالميه، بحال مثلا منظمه الامم المتحده يعني لي ناسيونز يوني، بحال l'OMC يعني منظمه التجاره العالميه اكسيتيرا. المهم بحال هاد المنظمات العالميه بحال هادو كيدخلوا اي حاجه عندها علاقه بالاورغانيزاسيون، يعني التنظيم ديال الفونكسيونمون ديالهم كتدخل في لو دغوا انترناسيونال بوبليك. بالنسبه لو دغوا انترناسيونال بريفي هذا il régit les rapports des particuliers appartenant à deux pays différents، يعني هذا مثلا ملي كيكون عندنا واحد جوج لي بارتيكولير، جوج المواطنين كل واحد فيهم عنده ناسيوناليتي مختلفه، يعني واحد مثلا من المغرب وواحد من فرنسا. ديك لي غولاسيون اللي كتوقع بيناتهم مثلا غولاسيون دو كوميرس ولا غولاسيون ديال المارياج ولا اي غولاسيون غتوقع بيناتهم ولا اي رابور غيكون بيناتهم، كيكون داخل القوانين اللي كتاثر داكشي اللي كتاثر ديك الغولاسيون انتر دو بارتيكولير، جوج المواطنين اللي كل واحد فيهم كينتمي لجنسيه مختلفه او لبلد مختلف. كيدخل ديك القوانين كتدخل في الدغوا انترناسيونال بريفي، يعني ما اي كتدخل في هذا لو كادر، يعني لو كادر ديال الدغوا انترناسيونال بريفي. بحال مثلا اكزومبل عندنا اكت دو مارياج كونكلو انتر ان ماروكان اي اون فرانسيز، يعني مثلا واحد مغربي غيتزوج بوحده فرنسيه. الوغ شنو كيعنديرو مثلا هذاك العقد الزواج كيعنديرو نصايبو حنايا، واش بالنسبه واش نرجعوا لو دغوا ديال لا فرانس ولا ديال لو ماروك ولا ديالاش.
الوغ هادشي ديك لي زاكت دو مارياج بحال هكا كتدخل في اطار ما يسمى لو دروا انترناسيونال بريفي، باش يكون هذاك مثلا هذاك لاكت دو مارياج معترف به لا في لا فرانس وفي لو ماروك، يعني بجوج بهم في مره واحده. هادشي concernant les classifications des règles de droit ou les critères de distinction entre le droit public et le droit privé. كنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو، وان شاء الله استناو لا فيديو الجاي، لي فيديو الجايين ديالنا اللي غيكونوا كونسيرنو لي شابتر اللي ماجين. اذا عجبكم الفيديو طبعا واستفدتوا منه كما قلت ديروا لنا جيم وابوني وبارطاجيو الفيديو بيناتكم باش يستافد الجميع.